الرشح وسيلان الأنف وانسداد الأنف والشخير عند الأطفال. هنتكلم النهاردة عن موضوع بيهم كتير من الأهالي، هو الرشح المتكرر وسيلان الأنف المتكرر وانسداد الأنف المتكرر والشخير عند الأطفال. أشهر أسباب لهذه الأعراض هو وجود حساسية في الأنف والجيوب الأنفية نتيجة تعرض للأتربة، للدخان، للروائح النفاذة، للعطور، لو في تعرض لو في بخور بيتحط في البيت كتير. وأشهر الأسباب إن يكون أحد الوالدين مدخن أو الطفل بيقعد مع حد بيدخن كتير في البيت. فيجب أول حاجة البعد عن المسببات اللي احنا قلناها دي. وبعد كده افحصوا الطبيب وصف العلاج المناسب ليه من غسول للأنف وبخاخات وأدوية مضادة للحساسية. طب يا دكتور أنا خدت كل الأدوية ديت قبل كده وعملت كل الاحتياطات دي ولسه الطفل عنده، هنا بقى نبدأ نشك في وجود لحمية خلف الأنف، اللي هي لحمية البلعوم الأنفي اللي هي الأدينويد. فديت لو الطفل متعاون في العيادة وسنه معقول نقدر نعمل له منظار واحنا في أثناء الكشف ونشوف البلعوم الأنفي فيه لحمية أو لا. لو حجم اللحمية كبير أكبر من 50% من مجرى الهواء ساعتها بنعمل عملية استئصال للحمية. لو أقل من كده بنجرب الأدوية. عملية استئصال اللحمية لها طريقتين، طريقة الكحت الجراحي وطريقة الاستئصال بالمنظار والتردد الحراري. طريقة الاستئصال بالتردد الحراري لها مميزات أن النزيف أقل، المعافاة أسرع، وأهم ميزة هي أن نسبة ارتجاع اللحمية بتقل جدا جدا، تكاد تكون منعدمة، لأن احنا بندخل بالمنظار باستخدام جهاز الكوبليشن بنستأصل كل جزء من أجزاء اللحمية، فبنضمن بإذن الله نسب قليلة جدا من ارتجاع اللحمية. شكرا.